الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى ما شاء الله وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي الله يعظكم لعلكم تذكرون ما شاء الله وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون ما شاء الله ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاسا الله تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة ما شاء الله إنما يبلوكم الله به سبحان الله وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون صدق الله العلي العظيم. الله